Azul fellawen، السلام عليكم. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبوصفة جديدة كما هذا. يلا نروحوا les ingrédients. عندنا كيلو تاع فرينة، وعندنا نصف ملعقة كبيرة تاع ملح، ونصف ملعقة كبيرة تاع سكر، وزوج ملاعق كبار تاع الخل، وعندنا 8 ملاعق تاع الزيت نباتي، ونخلطوهم مع بعض والتنرويع الوحيد. وراح نزيد شوية بشوية تاع الماء حتى تكون عجينه صلبه. وهنا راح نعجنوها 2 دقائق، وراح نغلفها بالسيلوفان ونتركها ترتاح. وهنا بعد ما ارتاحت راح نمسلوها ابيا ذي في لاقة مسلمت اكني قوي. بعد ما مسلناها راح ندير مارغرين للتوريق. انا درتها ب la râpeuse باش تسهل علينا الخدمة. مهم تبعوا الطريقة باش تفهموا كيفاش درتها. وهنا لازم تطبقوها عدة خطرات باش تجي feuilletée في الداخل. بعد ما كملتها شوفوا كيفاش جات مورقة. جربوها ما راحش تندموا عليها. وصلنا la fin تاع la vidéo، نقولكم مع السلامة، باي باي، الى فيديو اخر ان شاء الله. والوصفة راح نديرها فيسبوك، تيك توك، انستغرام.